اليوم كان موضوع الجلسة متاعنا والحصة متاعنا هو التصدي لخطاب الكراهية. حاولنا نقدموا تعريف لخطاب الكراهية، شنية الأسباب والدوافع وشنية الآليات لمواجهة ومكافحة خطاب الكراهية. كانت الحقيقة حصة ثرية بالتفاعلات، كانوا التنوع متاع المشاركين خلينا نتعلموا الكل من بعضنا. حضرنا اليوم في مقر نقابة الصحفيين التونسيين اجتماع مهم وفي موضوع مهم اللي هو كيفاش نحيو خطاب الكراهية وكيفاش يتبدل خطاب الكراهية يولي خطاب التسامح وخطاب نتاع علاقات طيبة بين الجميع. شفنا برشا نقاش مع الصحفيين شباب. اليوم كانت لي فرصة في ال formation باش أني نتعرف على أنواع خطاب الكراهية اللي ما يتحصرش كان على نوع برك على أساس الدين، نجم يكون عنده معناتها برشا أنواع معناتها في المجتمع. وكانت عندي فرصة زادة باش نعرف دوري يعني كإعلامية.